pas. بسم الله. هكا سيدي حنيش. بسم الله. عارفه سيدي خليفة يموت على الكيكه اللي نصاوب بحال خبزك الكارم. حيدي حيدي على سيدي خليفة هذيك الكيكه طايح لي على الكرش. عطي بعدا الخبز كارم، الخبز يلاه خارج من الفرن على مزيناتو. لا ما تزيديش فيه، قالك طيح لي الكرش، راه دار فيها الجوادات ديال النعام كيموت عليهم. ياك خنيفه؟ وبالخصوص الا كانوا مصوبين بيديك انتيا. قول لي يا سيدي خنيفه، شكون كتبغي فينا، انا ولا ديك اللي حداك؟ عندي بحال بحال. الله ينجينا تنكونوا بحال بحال. تختار بيناتنا شكون هي اللي كتبقى في القلب وشكون هي اللي كتبقى واحله في المعدة. لا لا لا، انا داير جهدي واكثر من جهدي باش نتبع وصية النبي عليه الصلاة والسلام. صلى الله عليه وسلم. دايرة لالا باش نقاد القفه والكفه. ايوا قول لي سيدي خنيفه، لا قدر الله ومتنا في دقه، شكون فينا غتكرمها وتغسلها هي الاولى، انا ولا هي؟ ان شاء الله غنجيب جوج غسالات. واخا هادي ندوزوها بجانة الماء. ايوا شكون هي اللي غتسبق في الخياط الكفن؟ نخيطهم في وقت واحد. هي حتى هذا نهضر. ايوا شكون فينا غتدخل في الكنازه هي الاولى؟ غير كونوا هانيات، غير كونوا هانيات، غادي نخرجكم افنوبه وحده. لا ما يمكنش. هي عندها الحق، ما يمكنش جوج كناس يخرجوا من باب واحد، ولا بد من وحده السبق. ها هو اللي قلنا. ايوا شتي، ها شتي بالعاصي يحصل خاطر علي البيض الناعم قدام خلصتو. ايوا راه عمرك ما تقاد تفرق بيناتنا، لا بد ما يجي واحد النهار او تختار. طاحت على لياتي وصلناها. وما هي؟ غادي نفتح باب اخر مسامي مع هذا الباب. ايوا شكون فينا اللي غتخرج من الباب القديم ولا اللي غتخرج من الباب الجديد؟ كنازتك لالا انت اللي غادا تخرج من الباب القديم، ومغنيه راه غادا تخرج من الباب الاخر. ها بنتي لا حقيقتك هادشي بالعاصيه. اش من حقيقة واش من، انا عند بالي حاضي صواري. علاش نخرج انا من الباب القديم؟ حيت انا قديمة، وذاك العود يلاه جا يخرج من الباب الجديد. تيتوما ما تهناو ما تهنيو اللي عايش معاكم. انا زعما درت معاكم اللازم باش غادي ندفنكم ونسامي لكم القبوره باش ما تقلقوش. شكيكو برا والبات علينا ما وفانا. انا تقعدوا من قدامي وتقعدوا، راه اذا بقيت بقابلكم غادي تخرجوا لي العقل وتفكسوا لي المرارة ونسق ميت قبل منكم. على التناوي تبقى مورانا؟ ايوا رد بالك، راه حنا كنا نجربوا فيك ونجرب لك نسالك، اما ان شاء الله حنا اللي غادي نهزوك قبل منا. ياك ايه. ايوا سيدي مولاي، الا ما تنحنا قبل منك شكون اللي غادي يبكي عليك ويعطي نهارك؟ انا لا ما سوقكمش فيا، عطا الله من يبكي عليا. هاي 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 على الشيبة العاصيه، سمعتيه؟ هي يا بنتي لا حقيقتك، وانت تشوفي باغي تصيفطنا قبل منك ولا باغي تهنى منا. والله لا كانت ليك ام تبوت هنا. ايوا حتى حنا سيدي والله ما نمشيو من هنا نكتفوك قدامنا. ايه ونديرو لك نهارك على حقه وطريقه. نوضوا تقعدوا من قدامي. هربي اخويا هربي.